باش تعمر الأرضية 20 سنتيم ديال السرج غتجي بزاف وغادي التكلفة كبيرة بزاف، لذلك اضطرينا أننا نجيبو الردمة ونعمرو بها عاد نديرو الفورمة. باش تفهم كتر خليك مع الفيديو. بني راسك براسك وثق في راسك، قطع أي حاجز قدامك باش تحقق أحلامك. حتى أنا كنت في حالك وخلقت في حالك، كنت ما كنعرف نعمل والو وبديت من الزيرو. عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك، اشترك في القناة وفعل الجرس واعمل لايك وخلي الرأي ديالك في التعليق، حيت الرأي ديالك كيهمني. اهلا بكم من جديد. اذا كنت اول مره كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وتخلي شي تعليق اللي يشجعنا ويدعمنا بحال دائما. كما قلت لكم، باش تعمر 20 سنتيم ديال الفورمة غتكلف بزاف، وغادي الرمل والسيمة بزاف، يعني اضطرينا اننا نعملو ردمة. باش تفهم كتر تفرج الفيديو اللي نزلت في القناة ديالي قبل هذا. هاد الدار هادي جينا نخدمو فيها، جبرنا قرابة ديال الضالة ديال الأرض ميلة ب20 سنتيم على الأرضية الداخلة ديال الباب. وباش تعمر 20 سنتيم ديال الرمل غتكلف بزاف، لذلك اضطرينا أننا نجيبو الردمة نعمرو بها عاد نبداو الفورمة. عمرنا تقريبا 13 ولا 14 ديال السنتيم ديال الردمة، عاد زدنا الفورمة. لقيت هاد الأرضية هادي متدارتش بالميزان، الضالة ديال الأرض متدارتش بالميزان، دارت غير هيدا خدمة عشوائية. المهم كيف ما كتشوفو معايا راه عمرنا الردمة، اللازورة كتبان وقفة ديال 12 سنتيم مبقاتش كتبان، وزدنا عاد فوق منا شويش باش مديش بزاف ديال الرمل وبزاف ديال السيمة، راه غتكلف بزاف كيما كتشوفو معايا. وبدينا الفورمة من بعد ما استفنا الردمة مزيان ودقيناها مزيان ودكناها مزيان، وبدينا الفورمة ديالنا. بعد المعلمية الله يهديهم، يتقيو الله في الناس، يعملوا خدمة معقولة ومتقونة. راه أي حاجة عملتيها غتحاسب عليها عند الله سبحانه وتعالى، لذلك الإنسان يعمل الخدمة ديالو معقولة ويتقن الخدمة ديالو، راه كلشي غيبقى هنايا. كما كتشوفو معايا في الصالون تقريبا 15 سنتيم في بعض البلايص، 15 سنتيم ديال السرج، يعني بزاف ديال الرمل وبزاف ديال السيمة تقدر تمشي في هاد السرج كامل اذا ما درناش الردمة راه توحل. المهم تقريبا 14 سنتيم، 13 ونص، تقريبا 14 سنتيم ديال السرج هي في الدخله ديال الباب، هي غادا وهي كتزيد تعلى. وفهاد البلايص هذا مع الحيط كاين 15 ديال السنتيم، لذلك اضطرينا اننا نجيبو الردمة. هذاك هو الحل الوحيد اللي كاين، وتقام الفورمة رخيصة شويش، راه الله يحسن العون. المرا ما كتعرفش وما كتفهمش بالخدمة، معلم يعملو اللي بغاو وهلكوها. يعني لما كناش حنا عملنا هادشي هذا راه يكلف له واحد تكلفة كبيرة بزاف باش تصلح هاد الفضيحة هادي. المهم عمرنا الردمة عاد عدلنا الفورمة باش ما يعني الله يحسن العون. الله هادشي كيألم صراحة، الله والله هادشي كيألم. هاد المعلمية الله يهديهم، الله يهديهم على الناس، يتقيو الله في الناس ويخافوا من الله. هاد الحاجة متقونة ملي يجبرو شي واحد ما كيفهمش وما كيعرفش بالخدمة، يتقيو فيه الله وينصحوه ويفهموه. راه الفلوس غيبقاو هنايا وكلشي غيبقى هنايا، تدي معاك غير المعاملة. المهم من بعد ما كملنا الفورمة ديالنا، هذا هو الشكل النهائي ديال الفورمة.
وقبل ما ننسى كنشكر هاد السيدة بزاف، السيدة اللي عطاتني باش نخدم معاها، كنشكرها بزاف بزاف صراحة. الله يعمرها دار، لا هي ولا ولادها، الله يعمرها دار، الله يكتر خيرهم صراحة. الله ولا لا يحشمنا يا ربي، نتمنى نكونو عند حسن الظن ديالكم. بعد ما سعينا فورما بدينا الزليج كيما كتشوفو. ملي كنبغيو نخدمو الزليج شوكة ولا الانجليتي، خصنا نشوفو شي حيط اللي كيكون مطلوق ركاب، وكنقطعو الزليجة شوكة من القنت للقنت، وكنبداو بها مع الحيط ديال اللولانية باش التقطيع دايما كيجي معوض. كتعاود الشوكة معاوطة حتى الا كان شي عاوج ولا شي روبوز ما كيبقاش يبان. ملي كتدخل مع الباب كيبان لك الزليج معاوض. ديك الرابط ديال التقطيع كيمشي صغير ولا عوج كيمشي يدخل داخل في الصالون كيتخبى ولا في البيوت ولا يعني ما كيبقاش يبان. كيما كتشوفوا معايا بزاف د الناس كيقولوا علاش كترطب الزليج في الماء ولا علاش كتفزك الزليج بالماء. فانا دائما كنقول لهم انا كنخلط الكولا مع السيمه، ما كنخدمش الكولا بوحدها. اذا كنت غنخدم الكولا بوحدها في الزليجه اسبانيا يعني ما نفزقوش. نخدم كولا بوحدها خصها تكون كولا مزيانه وكولا ماركه مزيانه. لذلك انا كنخلط الكولا والسيمه وكنفزق الزليج. اكثريه الزليج كنخدمو كنفزقو. بزاف الناس كيقولوا علاش كتفزقو، هذاك الشغل ديالي وهذيك انا يعني انا عارف علاش كنفزقو وكنحيد التقليد من الرقبه ديالي. كاين شي نلصقو بالكولا غدا ولا بعدو يطرطق كامل. لذلك انا كنفزق الزليج في الماء. كما كتشوفوا اي زليج فيه السام، فانا كنوريكم السام. اي زليج فيه السام الانسان دايما يتبع السام، مش كيجي الزليج معوط وكيجي الزليج تابع نفس الخطوط ونفس العروق ونفس الزواقه كتجي متبوعه. كما قلت لكم انا كنحيد الى الرقبه ديالي، تقيل الرقبه ديالي، كنعدل داكشي المعقول. وكل واحد والخدمه ديالو، كل واحد والتفكير ديالو، كل واحد العقليه ديالو. فانا اكثريه الزليج كنفزقو وكنخلط السيم مع الكولا. يعني الكولا حنا نجيبو كولا ديال 30 درهم ولا ديال 25 درهم، ومع خلطوهاش بالسيمة يعني كتغامر اكثر شي سطح شي فرشاده شي حاجه كتغامر. يقدر غدا ولا بعد داكشي كامل يطيح، غير القايله طرطقو وطيحو. لذلك انا ديما كنخلط الكولا مع السيمة وكنفزق الزليج. اللي قلت لكم كنحيد التقييد على الرقبه ديالي انا. وكل واحد والخدمه ديالو، كل واحد والصنعه ديالو، كل واحد شني معلم وكيفاش معلم. المهم كل واحد كيعمل الشغل اللي كيعرف وكيف ما كيعرف. هذا كنجاوب على بعض التعليقات، وبعد الناس اللي كيسقسيوني انا كنجاوب عليهم من دائما من المنبر هذا. كما كتشوفوا عملنا جوج زواقات في الكولوار الدخل ديال الدار. فهما جاو واعرين بزاف وزينوا الدخلة ديال الدار وبهجوها وفتحوا الدخلة. كما ساينا الزليج بدينا في الماستيكا ولا في ليتشادا. ملي كيكون الزليج بحال هيدا حسبي وساهل، انا ديما كنعدلها بالكراطة. ملي كيكون الزليج حرس يعني كنعدلها بالكوتشيات، فالكراطة هادي كتجي ساهلة بزاف وكتسربي دغيا تسالي بهاد الطريقة هادي. ما بعد ما كتشرب شويش كنحكها بالكراطة مرة ثانية، فتقريبا كنمسحها كاملة. كيبقاو الجوانب شوية مسخين كنحاول نمسحهم، كنمسح بالشعرة ديال القبس. وسمحولي راه اليوم مروح شوية، الصوت مخنوق، كنهضر غير بالدراع. كما قلت لكم جات الدخلة واعرة. وهاد الزواقات هنا زينوا الدخلة ديال الدار صراحة. الله هاد المرة تستاهل كل خير، طيب من اطيب خلق الله صراحة. الله ربي كيطيحني في الناس اللي مزيانين ولا لا يحشمنا، وكنتمنى نكون واحد حسن الظن.
كما قلت لكم في الفيديو اللاني، ملي نعليو 20 سنتيم ديال الفورما راه اللورنية غتولي حانية، وراه طيحت اللورنية ولات فيها غير 75 سنتيم ولا 72 سنتيم، طيحتها ووليت عليت اللورنية في العبار اللي كيجي فيها ستاندار. كنعدلو قرابة 85 سنتيم عامرة، ومن بعد كتزيد المرمو والفورما كتولي فيها 90 سنتيم العبار ستاندار اللي كيجي في اللورنيات كاملين. من بعد ما طيح اللورنية عدلنا الكفرج ديالها وعمرناها بقرابة. بهذا الشكل هذا عندنا لورنية جديدة. يعني الخدمة اللي عند هاد المعلم خسرت السيدة بزاف د الحوايج صراحة الله، وكما كنا شي عملنا الردمة كنعتقم عليها ما هي وما لونها، كنعتقم عليها هادشي غالي بزاف. يعني باش تجيب فاياج ديال الرمل اخر وطون ديال السيمة ولا كتر، يعني عيطي عليها داكشي غالي بزاف. حنا فكرنا في الردمة كتبقى شوية رخيصة، هرسنا اللورنية وعاودنا لها، وبزاف ديال الحوايج تزادو، وبزاف ديال الحوايج ما كانوش بالحساب تزادو على هاد السيدة هادي. وكل واحد كيخلصو الله وكل شي يخلفو الله. كما كتشوفو معايا هذا بلاكار في البيت، كان لازورة كان يعني بنية درجة لازورة واقفة ديال 12 سنتيم. من بعد دفنا هذيك لازورة بالردمة وزيد عمرنا فورما، لذلك اضطريت انني نعمل درجة صغيرة ديال الماريو متكونش عالية بزاف باش الماريو ميجيش شي صغار، ميجيش شي صغار في الطول ديالو في العلو. هذا الصالون كما كتشوفو معايا الصالون. بعد ما كملنا الماستيك وكملنا كل شيء، هذا هو الشكل النهائي ديال الزليج الارضيه. ان شاء الله الفيديو اللي ما جاي يكون ديال الكوزينه ان شاء الله، من بعد ما نساليوها ان شاء الله ننزل لكم فيديو ديالها. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه، وما تنساش تشترك في القناه قبل ما تسالي الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وراكم في القلب.